واخيرا كملت فراش جهازي. السلام البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نوري لكم اللحوف والبساطات ولا بساطات كما يقولهم ناس الشرق اللي ديتهم في جهازي. انا طولت ما شريتهمش بسبب الضيق، اذا اليوم كتب الله اني شريتهم. روح نوريكم الموديل ونصائح قبل ما تشرو. على بالي بلي هادو كاينين بزاف اللي شراهم، بصح نروح نوريكم صوالح ما قالوهم لكمش وما تعرفوهمش. اذا اول حاجة انا شريت هادي في la couleur الجي miel ولا جاية كيما الكابوتشينو. voilà هادي la couleur راهي tendance، بال brodé تاع العرايس. بصح قبل ما تشرو، قبل لازم تشوفوا واحد الخياطة، نوريها لكم. donc هنايا كنا زعما نخيطو بكري، نعرفو هادو الصوالح، باه ما يدغروكمش، انه راه كاين واحد les modèles، تشريهم بعدا كينا، يهودو ولا كشغل، ينتحلو في الخياطة تاعهم. دوك نحلها معاكم البنات تشوفوا. انا bon انا ما كترتش، ديت غير هادو 4. هنا صحاب الغرب يدو ب8 ب12 وكاع، mais انا ديت غير 4، على بالي بلي ما غاديش نستحقهم. وثاني هادوك شغل تفرشيهم في الصاله ولا زعما ولا الضياف ولا bon. في البنات مين تشرو شوفي الخياطة، شرو تاع الخياطة مش تاع اليد، ماشي تاع ال machine. شوفوا هنايا كامل في الجنب، شفتوا كيما لها الخياط مخيطين باليد، يعني مبلعين باليد، والخياطه هنا ثاني تاعهم كاملة باليد. وثاني تشرو تاع deux façades، يعني ماشي جهة واحدة باه ما يطرطق لكمش وما يهودش. تصيبوا الجهة جاية كيما الساده والجهة الزاوجه تصيبوها قطيفة. وشرو قطيفة تلمسوا ال qualité، لازم تكون قطيفة premier choix باه من بعد كينو، ما تتحيك لكمش كي شغل ما تبياض لكمش. voilà. انا هادو شريتهم هكا واجدين مخيرين، شولا بصبتهم طولت شوية، يعني صدت غير واحد اللي يخدم هذا الخياطة، الباقي كامل تاع les ateliers ولا تاع les machines. voilà. وتاني شرو من المعمرين، ما تشروش هادوك تاع 250 اللي راهم يتباعو بزوج وخمسمية، parce que خاويين ما فيهم والو الداخل و شكله زعما ما يعمروش العين. انا toujours قعدت نتلمس هكا التعمار ونشوف الخياطة ونشوف ال tissu حتى طحت فيه هادو. voilà غير شوفوا كي داير حليتها لكم، كامل مخيط باليد، فيه هادو كل المقروطات هكا، وفيه الكتان تاع ال brodé هذا اللي راهم يديروا العرايس. يعني انا قرحت يخرج موديل جديد mais ما خرجش ولا غير الرشمه تاع ال brodé chaque fois تتبدل. donc انا قعدت نتبع حتى طحت فيه هذا. voilà شوفوا كي نحط هكا، به بالمخده تاعه. بصح البنات هذه المخدة تاعه ما تتوسدش، يعني ما تقديش ترقدي فيها. donc انا كنصيحه، يعني الناس اللي عندهم الضيق ولا زعما يعرفوا روحهم ما عندهمش وين يديرهم، شروهم بلا مخايط، وكي تسحقوهم، شرو هذوك مخايط وبلاصو مخايط normal، يعني مخايط كي تدي في جهازك تدي زيادة ولا. donc كي تبلاصي هادو الحوفه يجو كاش ضياف ولا اي، جبدي دوك الاخرين وديروه. دوك نحل معاكم تشوفوا هذا المخدة كي دايرة من الداخل. نقول لكم هكا parce que مخده من الداخل هذه، tissu تاعها جاي كيما تاع الصالون، تشوفوا معمره كاملة و vraiment قاصحة بزاف. شوف هكا يعمروها. يعني زعما انا شريتهم بالمخايط ومن بعد كي وصلت للدار ندمت، قلت كون غير شريتهم ما شريتهمش بالمخايط. بصح ما عليش، زعما انا عندي وين نديرهم، يعني الناس اللي ما عندهاش وين نديرهم راني قلت لك astuce، تبليهم كيما هكا وتحط ليهم، ما تكتروش. انا 4 ديتهم بزاف عليا، خير وبركة. هذه زعما يجيني كاش ضياف ولا ويكونوا عندي ما نصيبش نفرش ولا حطهم، ولا يكون عندي كاش مناسبة ولا ثاني نحطوهم في الارض. اذا البنات ما نطولش عليكم، الى هنا نوصل الى نهاية الفيديو والى اللقاء، bye bye.